عسلامة ومرحبا بكم متابعينا الاعزاء على راديو جفرا FM وين ما كنتوا تتابعوا تسمعوا فينا. مهرجان الفروسية دورة جات بعد عناء وتعب كبير. تحية لهيئة المهرجان. في الدقيقة 90 عروض برمجة فرصة، حبينا توا تكونوا توا في ال direct بعد ما شفنا اليوم الافتتاح والسهرة الافتتاحية باش تكون باسم بعنوان فنانتنا المتألقة والمتميزة ناجحة جمال مباشرة على راديو جفرا FM، وسنين بسيط تبارك الله عليها حفلتها. يعيشك. عسلامة، مرحبا بك. عسلامة، مرحبا بك ومرحبا بكل من يسمع فينا على إذاعة جفرا FM. واللي انا فرحانة اليوم برشا اللي موجودة في بنقردان. بنقردان على فكرة راهي بلادي، عشت فيها 3 سنين بحكم انا معناتها اصيلة الجنوب وتحديدا من قابس من وذرف. الوالد اللي عاش فيها 3 سنين، déjà خويا الكبير تولد في بنقردان. ان شاء الله يكون جمهور موجود بكثافة الليله، رغم معناها البرمجة صارت في ظرف وجيز، اما نتمنى تكون معناها برشا جمهور، وان شاء الله ناكد لهم اللي مش نعمل لهم برشا جو. ان شاء الله. احكي لنا عروضك في الصيف كيفاش كانت؟ عروضي الحمد لله كلها تعدت بامتياز من الشمال للجنوب، ما شاء الله، معناها حتى جماهيريا وفنيا تعدت بامتياز الحمد لله. شنو جديد ناجحة جمال في المستقبل؟ ان شاء الله ثم جديد، ثم جديد، ثم جديد. باش نعمل غنايه. انا ماني مع الراب. قبل كنت مع الراب، ديما عندي هكا احتراز صغير. توا باش نعمل لهم غنايه راب، شنية معناتها؟ كلامها هادف، كلام فيه رسالة موجهه، انا وليلى المكي ان شاء الله. نتمنى لك التوفيق. بالطبيعة نفكروا سهريتنا لليلة ضمن مهرجان الفروسية في مركب شهيدة السادة الموثق، نجموا تلتحقوا إن شاء الله 9 تاع الليل تنطلق السهرة. كل التوفيق، شكرا لك. أعطوني مقطع صغير هكا. والرقراقي شط البحر والموج، هاي هاي يما والرقراقي، والرقراقي تبكيش هنا يما، هاي هاي يما نهار فراقي. هيا نحبكم تجيوا بكثافة، يلا مرحبا بكم. الصوت يستحق. الموعد في مركب الشهيدة السارة الموثقة.